هنا عندنا اختبار الوحدة، كل شيء جائز لاختبار الوحدة. هي حل 2 + 3، 2 + 3 هي 5. كي درنا ليها عندنا واحد اثنان، وهنا عندنا واحد اثنان ثلاثة، وغادي نحسبوهم، يعني غادي نجمعو هذا مع هذا، هادو اثنان، donc هذا ثلاثة، أربعة، خمسة، يعني وصلنا ل5. الجواب صحيح. ندوزو السؤال التالي. كان هناك سمكتي قرش. كما قلنا، الترجمة باللغة العربية أن راه ما صحيحاش في هذا الموقع لأنه موقع باللغة الإنجليزية. Donc كان عندنا جوج ديال الأسماك ديال القرش وتزادت عليهم ثلاثة ديال الأسماك ديال القرش، يعني شحال ولاو عندنا؟ هادو جوج، donc هذا ثلاثة، هذا أربعة، هذا خمسة، يعني الجواب هو خمسة أسماك قرش اللي أصبحت عندنا. السؤال التالي: كيف يمكن أن نصنع تسعة حيتان؟ واخا، كيفاش نحصلوا على تسعود ديال les baleines؟ هنا عندنا منهم ربعة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، يعني عندنا أربعة، وغادي نزيدو عليهم واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمسة، يعني في المجموع عندنا تسعة إذا حسبناهم من الأول حتى الآخر. Donc واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، donc عندنا تسعود. Donc ربعة زائد شي رقم كيساوي تسعود، ربعة زائد شي حاجة باش تعطينا تسعود. حنا عارفين بأن هي 4 + 5، 4 + 5 هي اللي غادا تعطينا 9. واخا، هنا نفس الشكل، عندنا واحد، اثنان، ثلاثة، هادو ثلاثة، زائد شحال هنا؟ واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، هادو ستة، يعني 3 + 6 تساوي 9، هادو تسعود. بقاش إلا حسبناهم من الراس للراس عندنا تسعود، يعني إلا حسبنا واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، يعني عندنا واحد العدد كنزيدو عليه ستة وكيولي تسعود. هذاك العدد في هذه الحالة هو ثلاثة. 3 + 6 كتساوي 9، 3 + 6 كتساوي 9. ولكن كنا نديروها بطريقة أخرى، إلى رجعنا لهم بجوج، هو كيفاش غادي نديرو لهم؟ بحال هكا، j'espère que ça va. Voilà، نديرو لهم بحال هكا، ربعة زائد شي حاجة، ربعة زائد شي حاجة. Donc ها ربعة، ناخدو ها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خصنا نوصلو لتسعود. Donc نكملو خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، يعني هادو ربعة الأولين، ياك؟ هادو هما هاد الربعة اللي كاينين هنا، هاد الربعة. واخا، يعني هنا شحال كاين باش وصلنا لهاد تسعود؟ هادشي اللي كاين هنا هو هذا باش غنوصلو لتسعود. شحال كاين؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، يعني هنا زدنا خمسة، خمسة ديال الخشيبات، يعني 4 + 5. نفس الطريقة بالنسبة لهادو، عندنا شي عدد زائد ستة كتساوي تسعود. واخا، نديرو بعدا ستة، ها ستة ديالنا، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، خصنا نوصلو لتسعود. Donc سبعة، ثمانية، تسعود. شحال زدنا؟ زدنا ثلاثة، هادو ثلاثة. Donc هنا غادي نحطو ثلاثة، يعني عندنا خمسة وثلاثة، وغادي نمشيو نحطو الأعداد في الخانات ديالهم. Donc هنا حطينا خمسة، 4 + 5 هي تسعود، وهنا 3 + 6 هي تسعود، ونتأكدو، والجواب صحيح. السؤال التالي، OK، كانوا ثمانية ديال الفيلة كيمشيو، ثمانية ديال الفيلة كيمشيو، وخمسة ديال الفيلة توقفات للراحة. Donc كانوا ثمانية، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، هادو ثمانية. كانوا ثمانية غاديين، وقال لك وقفوا، غادي يوقفوا خمسة في الطريق. Donc غادي نقولوا هذا اللي وقف، ها واحد وقف، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، يعني شحال بقاو؟ بقاو هادو، شحال هادو؟ هادو ثلاثة. يعني من ثمانية غادي نقصو منهم خمسة اللي وقفوا للراحة، غادي يبقاو منهم ثلاثة اللي كيمشيو. فين هي ثلاثة؟ ها هما ثلاثة هنا. يعني الجواب الصحيح هو A. Donc غنمشيو لهنا نتأكدو، والجواب صحيح. السؤال التالي، اختبار الوحدة: 4 - 1 تساوي كم؟ 4 - 1 حنا عارفينها كتساوي ثلاثة. كي درنا ليها غنكتبو ربعة ديال الخشبات، donc واحد ولا رسمو ربعة ديال الخشبات، واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة، pardon غير ربعة، حيدو هذا، واحد جوج ثلاثة ربعة. هاد الربعة غادي نقصو منهم واحد، نحيدو واحد، حيدنا واحد، شحال بقاو؟ بقاو لنا ثلاثة، واحد اثنان ثلاثة. donc الجواب الصحيح هو ثلاثة، أربعة ناقص واحد تساوي ثلاثة. تأكدوا الجواب صحيح. السؤال التالي، عندنا المزارع عنده 8 ديال الغنم و8 ديال الخراف، واحد اثنان ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، donc عنده 8 ديال الخراف. 7 ديال الخراف دخلوا الحظيرة، 7 يعني بحال قلتي 7 غادي نقصوا 7 منهم اللي ما بقاوش قدامنا، مشاو دخلوا البلاصة اللي كيباتوا فيها. شحال بقى من خروف ما كاينش في الحظيرة؟ شحال بقى من خروف ما كاينش في الحظيرة؟ واخا donc 7 مشاو للحظيرة، غادي نحيدو واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، هادو كلهم دخلوا. شكون اللي ما دخلش؟ ما دخلش غير واحد فيهم، هذا اللي ما دخلش. يعني هما 8 غادي نقص منهم 7 ياك، غادي يبقى لنا واحد. donc 8 ناقص 7 تساوي 1، يعني الجواب الصحيح هو 1. donc كنمشيو نتأكدو، نكتبو 1 لوحة المفاتيح ولا بال clavier ونتأكدو والجواب صحيح. السؤال التالي، 4 زائد شي عدد كتساوي لنا 10. واخا نكتبو 4، 1 2 3 4، رسمنا 4 ديال الخشيبات، غادي نكملو حتى 10. donc قلنا هنا 4 ياك، 5 6 7 8 9 10. واخا هادو 4 اللي عندنا، هاد الربعة هاد الربعة هما هادو ياك. هنا شحال هادو؟ واش وصلنا ل10؟ هادو اللي كاينين هنا، 1 2 نعملو 1 2 3 4 5 6، يعني 6. 4 زائد 6 تساوي 10، 4 زائد 6 تساوي 10. نتأكدوا والجواب صحيح. السؤال التالي، عندنا أسماك القرش وعندنا الحيتان. أسماك القرش ها هما والحيتان ها هما. غنديرو على المجموع عندنا كما قلت لكم من قبيله، ما ديوش على اللغه العربيه اللي كاينه هنا، على قاش الطريقه باش مكتوبه ما صحيحاش في هذا الموقع، على الاقل بالنسبه للترجمه ديالو. donc غادي نجمعو هادو، نبداو من هنا الحيتان، 1 2 ونكملو الحساب، 3 4 5 6 7. يعني شحال عندنا في المجموع؟ عندنا 7 أسماك، لحقاش في آخر المطاف هم أسماك. donc الجواب الصحيح هو 7. نتأكدوا والجواب صحيح. السؤال التالي، 2 زائد شي عدد وغادي نوصلو ل10. واخا 2 ها هما كاينين عندنا، 1 2، نكملو، ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 ها 7 ها 8 ها 9 وها 10. يعني شحال زدنا؟ هاد جوج ها هما، هاد جوج هما هادو ياك. شحال زدنا عليهم؟ زدنا عليهم هادو اللي رسمنا حنا دابا. حنا خصنا نحسبوهم، ناخدو لون اخر باش يجينا الحساب ساهل. نحسبو شحال من وحده زدنا. زدنا 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني هادي 2 زائد 8 تساوي 10. donc هنا نكتبو 8 بلوحة المفاتيح، 8. فحص، الجواب صحيح. السؤال التالي، يلاه درنا هادي غير كنا درنا 8، درنا 8، درنا 2 زائد 8 تساوي 10، يلاه درناها دابا. donc ما عندناش نضيعو الوقت، راه هي هي. donc هنا 2 ها هي زائد 8 تساوي 10. تأكدوا والجواب صحيح. وسالينا الوحدة رقم 2. برافو.